ارحب بالناخب الوطني وليد الركراكي. وليد، اهلا بك. الله يحفظك. اذا حنا مابقاش لنا الوقت بزاف، حنا كنعيشوا الايام الاخيرة قبل من انطلاق كاس افريقيا للامم. شنو وجدتوا وليد؟ ايوا من كاس افريقيا في كوت ديفوار، ملي سالينا كان كتبان لنا بعيد بحال هكا. حنا وصلنا في الواقع. ان شاء الله تكون هاد la Coupe d'Afrique احسن في l'histoire ديال les Coupes d'Afrique. حنا في الدار نفرحوا الشعب المغربي يشوفوا ملي la meilleure Coupe d'Afrique غدير في المغرب مع les nouveaux stades، مع الجمهور اللي عندنا، وان شاء الله نديروا une grande compétition. وليد، حنا ولفنا ديما كيخرج وليد ملي كيكون شي ماتش، شي مباراه، شي منافسات، كاينه ندوه صحفية كتعلن فيها على اللائحة على ديال العناصر الوطنيه. الامر اختلف هذه المره، الكشف على اللائحة تمت من خلال الموقع الرسمي ديال الجامعة الملكية لكرة القدم. بغيت نبدل شويه. علاش؟ عرف هاد la compétition ديما غتكون عندنا الندوة الصحفية اما قبل الماتش اما مور الماتش، وغنلعبوا quasi كل 3 ايام، donc غتكون بزاف الندوة الصحفية فين غيقدروا يسولوا ونهضروا في les matchs اللي جايين. donc اخترنا هاد الوقت هادي ندوزو la liste اما في le site اما معكم، باش من بعد كان les conférences de presse باش نهضروا في الكره. بالحق اللي مهم هي نبقاو concentrés، حطينا la liste ون concentrer او في la compétition، هادشي اللي كيهمني. la liste كيف ما شرتي وليد جا فيها 28 لاعب، جوج ديال اللعابه احتياطيا. حنا كنتكلموا على حمزة ايغامان واللاعب يوسف بالعمري. هاد العناصر ديال 28 لاعب، شنو القراءة ديالك؟ كيفاش كتشوفها؟ لا، احنا عندنا الحق هذا العام في هاد la Coupe d'Afrique نختاروا 28. انا درت اختيار مع staff هي نبداو le stage ب 26. علاش؟ عندنا l'expérience في كاس العالم كنا في 26، وفي la Côte d'Ivoire كنا 27، بحال كان عندنا اربعة خصهم يطلعوا في les tribunes. وواحد جولي ديما ملي عندك دراري زايدين ديما يقدر c'est difficile à gérer، اما المدرب اما في les séances d'entraînement كنكونوا بزاف. اخترنا هاد la position اللي ديالي وديال staff هي يوسف غيبقى مع الرجاء يدرب ويقدر يلعب les matchs، ولا احتاجنا في la compétition هو معنا، بحال هو ديال الفرقه، بحال قلت له، ويقدر يجي في اي وقت، هو مقيد في هذا ال groupe. هكا نبداو هيدا. وحمزة هو blessé pour le moment، donc هزيت واحد le choix اللي بحال اللي قلت حمزة مهم لنا، مهم ال groupe، وكنعرفوا المستوى ديالو وكنامنوا بحال مع اشرف قبل mais جات له la blessure، mais في la compétition غيقدر يدخل معنا. donc مازال عندنا des tests معاه، عندنا ال médical encore، كان نقدر ما نجيبوش، حك زيت هاد la décision. علاش؟ كنامن اللي غيعاوننا وغيدخل ان شاء الله. طيب، احنا كنتكلموا على 28 لاعب، اكيد كنعرفوا طبيعة الحال اللائحة ولفناها كنعرفوها. بالنسبة لك انت شنو هما les critères، المعايير اللي اختاريتيها، اللي اعتمدتيها باش تعطينا هذه اللائحة هذه اللي غادي تمثل المغرب بطبيعة الحال في نهائي كاس افريقيا؟ هو ديما كنقولها، ملي كديري une liste، bien sûr ديما كاين des joueurs اللي ما غاديش يكونوا معنا، وكاملين يقدروا يقولوا كانوا يقدروا يكونوا معنا. c'est les choix. ملي كتشوف دابا l'effectif اللي عندنا اليوم، المغرب ماشي ديال 4 سنين ولا قبل، عندنا pratiquement اكثر من 60 لاعبين اللي كانوا يقدروا يكونوا في هاد la liste. donc ملي كتهز 28، يمكن كان 32 اللي كانوا يقدروا يكونوا. ça va être le choix اي واحد، بالحق la décision كتجي لي انا. j'ai fait les choix اما في le sportif اما في l'environnement ديال le groupe. دابا عام ونص حنا كنخدموا مع بعضياتنا. كاينين اللي كانوا في une forme à un moment donné اللي مشات لهم forme، اللي عاونتهم يرجعوا. كاينين اللي كانوا ماشي في forme ودابا هما راجعين في forme ولا عاوناهم. c'est un choix aussi de groupe، كاين des affinités، كاين de système de jeu اللي كاينين شي دراري اللي يخدموا معايا، اللي كيعرفوا كيفاش كنلعبوا، كيعرفوا شنو كنختار في le match. donc voilà، كلشي هادشي دار لي باش ندير هاد la liste. كاينين اللي دخلوا يمكن مور la Coupe d'Afrique ديال كوت ديفوار، يمكن كان peut-être 35% ولا 40% اللي تبدلوا. كنشتاوروا ديما نشوفوا l'intérêt de l'équipe nationale، هادشي اللي كيامني. كنامن بهذا ال groupe، ان شاء الله غتكون عندنا un bon groupe باش نكونوا في المستوى ونجيبوها ان شاء الله. ان شاء الله. وهذا هو السؤال وليد، حنا دخلنا في الاجواء ديال كاس افريقيا، كيفاش كتوقع هذه النسخة هذه؟ حنا في بلادنا وفي ملاعب من المستوى الكبير بطبيعة الحال، حنا كنلعبوا نسخه يمكن تكون استثنائية اكيد. وبحال اللي كنقول، c'est une opportunité اللي كتجينا نلعبوا la Coupe d'Afrique في الدار. من 88 ما جمهور مغربي ما شافش la Coupe d'Afrique في المغرب. كان بان لي البلاد كتستاهل، مع les infrastructures اللي عندنا، مع la dynamique اللي تبارك الله حتى سيدنا الله ينصرو. Voilà، c'est le moment ديالنا. يكون الجمهور بحال ديما كيتبعنا في العالم كامله، donc دابا هي في الدار، غيكون واحد الجو اللي غيكون واعر. بحال اللي كنقول، بحال خصنا نتجمعوا. بحال اللي قلت، c'est une compétition اللي غتكون صعيبه، بحال حنا موجودين وغنديروا الجهد ديالنا. ماشي غير حنا اللاعبه، الجمهور، الجو ديال المغرب كامل غيكون معنا، باش بحال اللي قلت غنكونوا واحد ان شاء الله، باش نفرحوا الجمهور كامل ان شاء الله. طيب وليد، كيف ما قلت في البدايه، احنا مابقاش لنا الوقت بزاف. يمكن احنا كنعيشوا الايام قليله فقط على انطلاق هذا العرس الافريقي. احنا كنعرفوا بان التجمع بطولات مجمعة اللي كيحضروا فيها العناصر الوطنية كتبغي الوقت للاستعداد، خصوصا كاس افريقيا. الان اللاعبين يمكن غادي يتوافدوا كل واحد بوحده. واش هذه المدة هذه ديال اقل من 10 ايام كافيه بالنسبة لك انت كناخب وطني باش المجموعة تستعد بما فيه الكفاية للكاس افريقيا؟ وديما ملي كتكون مدرب كتبغي اكثر الوقت، بالحق هادشي اللي حطاتنا la FIFA. غنتادابتاو. في كاس العالم كان عندنا غير سيمانه قبل la Coupe d'Afrique، في Côte d'Ivoire كان عندنا يمكن 10 ايام. ولفنا. اللي مهم هي على هادشي تا على la liste، بحال اللي قلنا قبيله، ملي كدير la liste كتشوف حتى هادشي. ملي ما عندكش بزاف الوقت، خصك الدراري كيعرفوا le groupe، اللي كيعرفوا الفرقه، اللي كيعرفوا كيفاش كنلعبوا، شنو كنطلب منهم. Donc غنقولوا كافيه وما غاديش فين نتحبعوا. حنا داخلين في la compétition في الدار اللي مزيانه. سافرت بزاف باش تكون عندنا des accords باش les clubs يعاوننا. بغيت نقول شكرا justement لباريس سان جيرمان ولا البيتيس سيفي اللي خلانا لاعبين يقدروا يجيو قبل. عندنا ياسين ومنير اللي كانوا هنا قبل، حتى هما كيخدموا معنا depuis une semaine. Donc voilà، بدقة دقه داخلين الدراري. اللي مهم اللي كيامنا هي le groupe، كيعرفوا بعضياتهم، كيعرفوا شنو خصنا. دابا خصنا غندخلوا في la compétition ان شاء الله وغنكونوا موجودين. صحيح، والجميل كيف ما ذكرتي، بعض الاندية الاوروبية ما لعبوا Champions League. يمكن حتى دي كانت مناسبة ان الكره تبقى في رجلين اللاعبين المحترفين في اوروبا، وليد. هذه داخله. مرة مرة كتقول مزيان دير préparation، بحال ملي كيلعبوا حتى هما les matchs ديالهم كيبقاو بال rythme. علاش la Coupe d'Afrique كتجي في واحد التوقيت اللي physiquement ملي كيلعبوا كل 3 ايام، هما كيجيو لك en forme مع les matchs في رجلهم. واخا في الاخر عندنا شي وحدين اللي ils ont perdu un peu du temps de jeu، بالحق en même temps des fois c'est un mal pour un bien. عندنا l'équilibre entre هادو اللي لعبوا بزاف وهادو اللي غيكونوا عندهم الجهد ديالهم باش يحطوه في la Coupe d'Afrique ان شاء الله. ولو ان احنا كنا كيف كنتبعوا، الجمهور الكريم كيتبع دائما وكيهتم بطبيعة الحال بالمحترفين الممارسين في اوروبا، وخصوصا ال Champions League الاوروبي. حنا كنعرفوا المنافسات الاوروبية كتبغي شوية ديال الجهد، شوية ديال القوه، يمكن حتى التخوف من الاصابات. وحنا كنذكروا بطبيعة الحال الاصابة ديال اشرف حكيمي، نايف اكرد كذلك. فايلا بغينا قربنا من الصحة ديال اللاعبين اولا. دابا من سبتمبر حنا خايفين على bien sûr على les blessures. كان عندنا عزين كان عنده le mollet هو واحد الوقت. عندنا بن صغير اللي depuis 3 mois كان عنده un début de pubalgie. الحمد لله مع ليفركوسن تفاهمنا باش le temps de jeu واخا نقصو، عنده un programme adapté باش يكون موجود la Coupe d'Afrique. درنا مع نايف مع مارسي. Donc الحمد لله عندنا des bons accords مع les clubs. سافرت بزاف عندهم وعندنا bonne relation. Donc حتى مع مزراوي، شفتوا les derniers matchs، هما كيدخلوا كيلعبوا 60 70 دقائق. كلشي درنا pour que la performance تكون ان شاء الله في la Coupe d'Afrique. اكيد كل شيء كيتسنى الاخبار الجديدة على اشرف حكيمي اللي التحق، يمكن واحد من اللاعبين، اول لاعب محترف كيلتحق بالمغرب لاكمال الاستعداد البدني. فين وصل الحالة الصحية ديال اشرف حكيمي، وليد؟ اشرف يمكن في la communication de toute façon شفتوها، من اللي تبليسا l'objectif ديالو هو يلعب هاد كاس افريقيا. الصراحة c'est notre leader اللي كيدير ما يمكنش، باغي يحضر هاد la Coupe d'Afrique وغيحضر ان شاء الله. غنشوفوا باش يكون surtout في مستوى ديالو ويكون 100%. بحال اللي قلنا، غنشوفوا واش يقدر يكون موجود الماتش الاول ولا موجود 100% غيبدا، ولا ماشي موجود عندنا الوقت باش يدخل في la compétition. بالحق اللي مهم هو معنا و ça va de mieux en mieux. وهذا هو السؤال. بعض المنابر الاوروبية تحدثت، خصوصا الفرنسية اللي تكلمت على يمكن اشرف حكيمي ما نشوفوش في الماتش الاول امام جزر القمر، وليد. لا، la décision غنهزوها au dernier moment. هو غادي مزيان، غادي في ال plan اللي كان عندنا، اما معاه اما مع الباريس سان جيرمان، مع staff médical اللي عندنا، un très grand staff médical. Donc حنا غاديين، la décision غنهزها au dernier moment مع l'entraînement، مع اللعابه. حتى هو les sensations ديالو، واش il est 100%، واش غنهزو ال risque يلعب الماتش الاول. وانت عارف حنا l'objectif هو يلعب la compétition كامله، donc غنهزو la décision entre nous، وان شاء الله غيكون غير الخير. بطبيعة الحال اكيد، احنا كنعرفوا اشرف حكيمي من اللاعبين اللي كيبغي كيتغلب على الاصابه، كيبغي يشارك بطبيعة الحال، اللي هو واحد من اللاعبين المهمين. المجموعة ديالنا وليد، كيفاش غتعامل معاه؟ ولو ان الامر سابق لاوانه، لكن احنا بدينا دخلنا في الاجواء الافريقيه، عندنا جزر القمر، عندنا مالي وعندنا زامبيا ايضا في المجموعة الاولى. وقلتها وديما كنقولها، ما كانش ماتش سهل في l'Afrique، ما كانش شي حاجة نقدروا نقولها من دابا. اي ماتش غيكون مهم، والماتش الاول في الدار مع الكومور حتى هو غيكون مهم. بحال اللي كيهمنا هي ندوزو le huitième de finale، ومن بعد واحد compétition اخرى اللي غتلعب هي match à élimination directe. Donc حنا دابا عندنا l'expérience، اللي كيهمنا هي ندخلوا مزيان في la compétition ونكبروا في هاد la compétition. كلمة اخيره، ما دمنا تحدثنا على الجمهور، على الاجواء الافريقيه، كلمة تبغي توجهها للجمهور المغربي بهذه المناسبة هذه؟ والجمهور كيفاش نقدر نقول لك، هذه ما قلتها، احسن جمهور في العالم هو ديالنا، غيسدنا. انا عارف غير ملي غيبدا يصفر l'arbitre غيكون معنا. نحطيو الجد ديالنا، وان شاء الله بحال اللي كنقول ديما غيكون الخير. حنا غنتقاتلوا، عندنا اللاعبين اللي في ال groupe ديالنا كيعرفوا la responsabilité ديالهم، وان شاء الله مجموعين. بحال اللي قلت، ماشي ركراكي اللي غيربحها، ماشي اللاعبه، المغاربة كاملين غنربحوها ان شاء الله مجموعين. وان شاء الله نكونوا le 18 جانفي ان شاء الله في هاد la finale ونفرحوا مجموعين. وليد، اكيد بطبيعة الحال كل التوفيق لك مع العناصر الوطنيه، كنشجعوك من طبيعة الحال، حنا وراك، الكل وراء المنتخب الوطني للفوز بكاس افريقيا. شكرا لك وليد، شكرا لكم مشاهدينا الكرام على طيب المتابعه، الى اللقاء.